فالتعبير أكو في كتاب الشيخ الطوسي باسم المصباح، مصباح المتهجد. الشيخ الطوسي نقل بالشهادة الثالثة في تشهد الصلاة بدون إعادة كلمة وأشهد، يعني بعد الشهادة بالنبوة يقول وأن عليا ولي الله، هذا ما يخالف. أما يجيب هم أشهد ما مشكل هذا في الصلاة. الصلاة كلها تكلم مع الله عز وجل، أو دعاء وطلب من الله، أو ذكر الله عز وجل، أو قراءة القرآن، هاي الصلاة. أما واحد يخاطب غير الله بالصلاة، حتى الأئمة عليهم السلام، هذا مشكل، لأن الصلاة والركوع والسجود لا تكون إلا لك، فقط فد استثناء له، وهو السلام عليك أيها النبي. هذا بالصلاة خطاب مع غير الله عز وجل، هذا استثناء دليل خاص له، أما غيره مشكل. مشكل إلا إذا كان بعد السلام الأخير، يعني بعد السلام الواجب، وهو إما السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، بعد ذلك يسلم، أو بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد السلام عليك أيها النبي، لا، خطاب لغير الله عز وجل مشكل. السلام على البشر بندره. إذا ماكو خطاب على كل، مو معلوم إشكال يكون به. يعني إذا ما يخاطب الأئمة، ما يقول، إذا يقول السلام على الأئمة لعله ما بإشكال. أما إذا يخاطب الأئمة السلام عليكم، يقول خطاب في الصلاة بغير الله عز وجل ما يجوز.